خيم الحزن والأسى على أوساط كرة القدم العالمية والجنوب إفريقيا اليوم بعد الإعلان عن الوفاة الصادمة والمفاجئة للاعب الثوري الشاب جيدان آدمز نجم خط وسط نادي ماميلودي سان داونز ومنتخب جنوب إفريقيا عن عمر ناهز 25 عاما فقط. تأتي هذه الفاجعة بعد أسابيع قليلة جدا من ظهور اللاعب التاريخي في بطولة كأس العالم بأمريكا وفقا للتقارير الصحفية الصادرة من جنوب إفريقيا مثل صحيفة ساندي وورلا، فقد عثر على اللاعب جثة هامدة في منزله في كيب تاون صباح اليوم السبت، وعلى الرغم من أن السلطات والجهات الرسمية لم تصدر حتى الآن بيانا قاطعا يحدد الأسباب الطبية الدقيقة للوفاة، إلا أن الصحافة المحلية والتقارير الأمنية الأولية تشير بقوة إلى أن النجم الشاب قد أنهى حياته بنفسه. حزن صامت خلف الكواليس. ربطت التقارير بين الحالة النفسية الصعبة التي عاشها آدمز مؤخرا وبين رحيله المأساوي، حيث تلقى اللاعب صدمة إنسانية عنيفة بوفاة جدته مارين آدمز 72 عاما، والتي تولت تربيته منذ صغره، وذلك قبل يوم واحد فقط من مباراة منتخب بلاده أمام تشيك في مونديال أمريكا. ورغم حرقة قلبه تحمل اللاعب على آلامه وشارك في تلك المباراة ببطولة وشجاعة. عقب انتشار النبأ تداول مشجعون لقطات مؤثرة ومحزنة من غرف ملابس المنتخب بعد إحدى مباريات المونديال الأخيرة، حيث ظهر زملائه في الفريق وهم يحتفلون ويغنون بحماس، بينما كان جيدان يجلس وحيدا ومنعزلا في الزاوية غارقا في صمت عميق، وبدت عليه ملامح حزن دفين